في الفيديو ده هنتعلم طريقة بيستخدمها المحترفين في استنساخ الهارد ل SSD جديد أو استنساخ ال SSD ل SSD جديد أيا كان السيناريو اللي معاك. ومش بس هننقل النظام، هننقل النظام والداتا اللي موجودة عندك على جهاز الكمبيوتر بشكل كامل. اهلا وسهلا بكم، برحب بكم في فيديو جديد. انا محمد غراب، والنهارده السيناريو اللي معايا في هارد مساحته 256 عليه 2 درايف، السي طبعا عليه السيستم والدي عليه شويه داتا. انا حاطط حاليا يعني داتا بسيطه علشان الشرح. لو رحنا هنا للديسك مانجمنت زي ما احنا شايفين هنلاقي ان في هارد جديد نعمل له انيشالايز، وهنلاقي هنا ان الهارد اللي هو اللي موجود حاليا القديم واخد اسم ديسك زيرو. تمام، ده مساحته تقريبا 250 جيجا، عليه الدرايف بتاع الاي اف اي وعليه السي بتاع الويندوز وعليه الدي بتاع الداتا. تمام، والهارد الجديد حجمه تقريبا 1 تيرا واخد الاسم ديسك 1، وممكن نعمله كدرايف جديد علشان ناخد عليه الباك اب، وهياخد حرف اي مفيش مشاكل، ونسميه وليكن سكند اتش دي. بعد كده نقول له نيكست، وبعد كده نقول له فينيش. فاصبح عندنا الهارد الجديد حجمه تيرا تقريبا، وده الهارد القديم. لازم نخلي بالنا من حاجه، ان احنا نبقى عارفين ومميزين الهارد القديم رقمه كام، رقم الديسك كام، والهارد الجديد رقم الديسك كام، علشان بناء عليه هنستخدم اوامر بسيطه ان احنا ناخد باك اب من الهارد القديم بالكامل، وفيما بعد هنفردها على الهارد الجديد. طيب انا عندي على الهارد القديم هنا الاوامر الخاصه ان احنا ناخد باك اب من الهارد ونرجعه على الهارد الجديد، وهنخليه هنا في الدي علشان نقدر نستخدمه لاحقا. طيب احنا علشان ناخد باك اب او نسخه احتياطيه من النظام مش هنقدر نعملها والويندوز مفتوح، فلازم نروح للبيئه اللي هي الوين ار اي او المعروفه بويندوز ريكفري انفايرمنت. هنعمل ده ازاي؟ هنروح لقائمه ستارت، وبعد كده القائمه بتاعه الباور، كاننا هنعمل ريستارت لجهاز الكمبيوتر بالظبط. بس قبل ما نختار ريستارت هندوس باستمرار على زر الشيفت، وبعد كده نقول له ريستارت، وهيفتح معانا البيئه الخاصه بالويندوز ريكفري. هنختار ترابل شوت، وبعد كده ادفانسد اوبشنز، وبعد كده هنروح لكوماند برومت. هنختار اليوزر بتاعنا ونحط الباسورد لو عليه باسورد، لو ما فيش باسورد هندوس كونتينيو. هيفتح معانا الكوماند برومت بالشكل ده. هنيجي من الكوماند برومت ونستدعي النوت باد، تمام، علشان نجيب الاوامر اللي احنا خزناها اللي هنستخدمها علشان ناخد باك اب، وبعد كده نختار اوبن. بعد كده نختار this PC، وهنلاقي هنا الدرايف السي والدي اللي موجودين على الهارد القديم، ودرايف الاي اللي هو عباره عن الهارد الجديد. تمام، هنروح الدي ونجيب الملف اللي فيه الاوامر ونفتحه بالنوت باد. هيفتح معانا بالشكل اللي احنا شايفينه ده. اول حاجه هننسخ اول امر اللي هو مسؤول عن اخذ الباك اب. تمام، وهندوس رايت كليك هنا علشان نعمل بيست للكوماند او للامر. طبعا الامر شرح نفسه لكن خلينا نفهمه مع بعض. فاحنا هنستخدم الاداه دي اي سي ام علشان ناخد باك اب من النوع اف اف يو او اللي هي فول فلاش ابديت. تمام، وهنحفظ الباك اب في الدرايف الاي. تمام، والامر هيعمل كابتشر درايف اللي هو هياخد الدرايفز كلها اللي موجوده على الفيزيكال درايف اللي هو الديسك زيرو اللي هو الهارد القديم، وده الاسم الخاص بالباك اب. بعد ما ننتهي من ادخال الامر هندوس على انتر، وبعد كده هتبتدي اداه الدي اي اس ام ان هي تاخد الباك اب. طبعا مده معالجه الباك اب بتتوقف على حسب حجم الويندوز والبرامج المثبته عندك، وكمان على حسب الملفات اللي موجوده على الدرايفز الثانيه اللي هي جنب الويندوز. نتاكد ان تم اخذ الباك اب بنجاح بظهور الرساله The operation completed successfully. تمام، دلوقتي هنقفل النوت باد، وبعد كده هنقفل السي ام دي، وبعد كده نقول له continue to windows. الويندوز هيفتح معانا مره تانية زي ما احنا شايفين. فخلينا نروح this PC ونطمن ان الباك اب موجوده. تمام، هنفتح الهارد الجديد هنلاقي الباك اب بالفعل موجود، وحجمه تقريبا 28 جيجا، وطبعا ممكن يبقى حجمه عندك اكبر لو انت بتجرب في بيئه حقيقيه. تمام، المهم طبعا احنا علشان نرجع الباك اب ده على الهارد الجديد فمش هينفع نرجع الباك اب والباك اب نفسه موجود على نفس الهارد. فهنعمل ايه؟ هناخد الباك اب ده، ملف الباك اب ده كات، ونرجعه تاني في اي مكان فيه مساحه فاضيه وليكن في الدرايف دي على الهارد القديم، ونقول له بيست. بعد الانتهاء من نقل ملف الباك اب على الهارد القديم هنروح نجيب الديسك مانجمنت ونتاكد ان الهارد الجديد مفيش عليه اي درايف. هندوس رايت كليك ونقول له ديليت
فوليوم ونقول له يس علشان ما يبقاش عليه اي بارتيشن بالشكل ده. تمام. بعد كده هنقفل الديسك مانجمنت، وبعد كده هنجيب السي ام دي او الكوماند برومت ونفتحه بصلاحيات الادمن، نختار يس هيفتح معانا بالشكل اللي احنا شايفينه ده. وبعد كده هنروح نجيب الامر اللي مسؤول عن استرجاع الباك اب اللي هو الامر ده، هناخده كوبي بالشكل اللي احنا شايفينه ده، ونرجع تاني للكوماند برومت وندوس رايت كليك عشان نعمل بيست للامر. طبعا كالعاده الامر شرح نفسه، بس خلينا نقول ان احنا هنستخدم الاداه الخاصه بالدي اي سي ام، وان احنا هنفرد الباك اب اللي احنا واخدينه من المسار بتاع ملف الباك اب اللي موجود في الدي. لو انت نقلته في مكان تاني زي السي او ما الى ذلك فهتغير الحرف بتاع الدرايف، والاداه هتعمل ابلاي للدرايف على الفيزيكال درايف 1 اللي هو لو رحنا للديسك مانجمنت تاني كده هنلاقي ان الفيزيكال درايف 1 ده الهارد الجديد. تمام. لو الرقم بتاعه مختلف عندك فهتغير رقم الدرايف لرقم الهارد الجديد اللي موجود عندك، وبعد كده هتدوس على انتر علشان تنفذ امر الاسترجاع. طبعا العمليه بتاخد وقت على حسب حجم الباك اب وعلى حسب حجم الداتا اللي موجوده في قلب الباك اب. تمام. زي ما احنا شايفين هنا عمليه استرجاع الباك اب تمت بنجاح، فخلينا ننزل نافذه السي ام دي ونروح نشوف الديسك مانجمنت مره تانية. هنلاقي ان في هنا سحر حصل، الدرايف الاي اف اي اتنقل من الهارد القديم للهارد الجديد، وبارتيشن السيستم بقى موجود في الدرايف الاي، وبارتيشن الداتا كمان تم نقله بنفس الحجم هنا، والمساحه اللي هي الفرق لان الهارد طبعا الجديد عندي اكبر من حجم الهارد القديم، ولذلك المساحه اللي هي الفرق بين الهاردين موجوده انا الوكيتد، وهنعرف دلوقتي ازاي ندخلها مثلا في الدرايف اللي هو بتاع الداتا. لكن دلوقتي احنا لو عملنا ريستارت لجهاز الكمبيوتر وعملنا بوت من الهارد الجديد هتواجهنا مشكله اللي هي الشاشه الزرقاء او شاشه الموت الزرقاء او السمراء لو انت بتستخدم ويندوز 11. وعلشان نتفادى الموضوع ده فهنعمل حاجه بسيطه، هنرجع تاني للسي ام دي، وبعد كده هنروح نجيب الديسك بارت بالشكل ده، وبعد كده هنقول له ليست ديسك علشان يجيب لنا قائمه بالديسكات اللي موجوده على جهاز الكمبيوتر. طبعا الهارد الكبير اللي هو الهارد الجديد اللي هو الديسك 1، فهقول له سيلكت علشان اختاره، سيلكت ديسك 1 علشان اختار ديسك 1، وكده يبقى انا هشتغل بديسك بارت على الديسك 1 اللي هو الهارد الجديد. وبعد كده انفذ الامر اللي هو ليست بارتيشن او ليست بارت علشان يجيب لي البارتيشنز اللي موجوده. فاحنا هنلاقي اللي هو البارتيشن رقم 1 اللي هو خاص بالاي اف اي اللي هو حجمه عاده بيكون 200 ميجا او 100 ميجا، فانا هحتاج اشتغل على البارتيشن ده. تمام. فهقول له سيلكت بار 1 او سيلكت بارتيشن 1، كده انا شغال على البارتيشن 1 اللي هو بتاع الاي اف اي. هنعمل فورمات للبارتيشن ده بنظام الملفات فات 32. هنكتب الامر زي ما احنا شايفين كده ونقول له انتر، وبعد كده عمل فورمات للدرايف بالفعل. بعد كده هنحدد له الحرف اس، فهنكتب الامر assign letter s. تمام. وكده يبقى احنا حطينا لبارتيشن الاي اف اي القديم ده حرف اس. خلينا بقى دلوقتي ننفذ الامر ليست فوليوم علشان يجيب لنا البارتيشنز اللي احنا اشتغلنا عليها. كده زي ما احنا شايفين احنا واقفين على الدرايف اس اللي هو بتاع الاي اف اي وان احنا فرمطناه تماما. تمام. دلوقتي هنظبط بقى البوت لودر، هنقفل ديسك بارت، هنكتب اكزيت، وبعد كده هنظبط البوت لودر الخاص بالويندوز، فهنستخدم الامر اللي هو بي سي دي بوت، وهناخد فولدر الويندوز اللي هو موجود على الدرايف اي، هننفذ الامر زي ما هو مكتوب كده بالظبط، وبعد كده نقول له انتر. تمام. كده البوت فايلز سكسسفولي كريتد، كده احنا ظبطنا ملف البوت الخاص بالويندوز على المسار الجديد. في نقطة كمان لازم نظبطها علشان الويندوز من الهارد الجديد يفتح معانا. هنجيب الريجستري، هنكتب في قائمة ستارت كلمة ريجستري اديتور، وهنفتحه طبعا بصلاحيات الادمن ونقول له يس. هيفتح معانا ريجستري اديتور بالشكل ده، فهنقف على الفولدر اللي هو اتش كي لوكال ماشين، وبعد كده هنروح على فايل ونقول له لود هايف. هنروح للدرايف اللي عليه الويندوز الجديد اللي هو الاي، ونروح لمسار ويندوز، وبعد كده نجيب فولدر سيستم 32، وبعد سيستم 32 هنروح لفولدر اسمه كونفج، وبعد كده هنحمل الملف اللي اسمه سيستم ونقول له اوبن، ندي له اي اسم وليكن غراب مثلا، وبعد كده خلينا نروح نفتحه ونفتح غراب اللي احنا عملنا له ماونت دلوقتي، وهنيجي على الماونتد ديفايسز وندوس عليه رايت كليك ونختار ديليت، وبعد كده يس. دي خطوة مهمة او دي اخر خطوة مهمة هتتعمل علشان الويندوز يفتح معانا بشكل سليم. بعد كده هنرجع للفولدر اللي احنا عملنا له لود ده، ومن قائمة فايل هنقول له انلود هايف، وبعد كده نقول له يس. تمام. كده يبقى احنا خلصنا. كده نجرب بقى نروح نعمل بوت من الهارد الجديد، نقفل كل شيء وبعد كده
نعمل ريستارت. وبعد كده انا طبعا بستخدم بيئه افتراضيه، فهعمل بوت من الهارد التاني. جميل، فتح معانا الويندوز بكل سلاسه. خلينا بقى نجيب الديسك مانجمنت عشان نطمن ونشوف احنا مبوتين منين. زي ما انتم شايفين السي هنا دلوقتي اصبح موجود على الديسك 1 اللي حجمه 1 تيرا. طيب المساحه بقى الزياده دي هنعمل ايه؟ هنروح مثلا نضمها للدرايف اللي عليه الداتا، فهندوس رايت كليك وبعد كده هنقول له اكستند فوليوم. تمام، هنقول له نيكست وهناخد المساحه اللي موجوده الفاضيه هنا في الديسك 1 ونقول له نيكست ونقول له فينيش. فاصبحت المساحه انضمت للدرايف اللي هو اللي عليه الداتا. لو استفدت من الفيديو يا ريت تدعمنا بالضغط على زر الاعجاب واشترك في القناه لو ما كنتش مشترك، ومهم جدا تفعل زر جرس التنبيهات للكل علشان يوصلك اشعار لما يكون في فيديو جديد. دعمكم بالضغط على زر شكرا او السوبر سينكس هيكون محل تقدير كبير. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.